أهلا وسهلا فيكم. مثل ما بتعرفوا، التشيك 24 بتهدي بكل بطولة كأس عالم تيشيرت مجانية، وهي كانت التيشيرت لبطولة الكأس العالم بسنة 2024. واليوم وصلني التيشيرت تبعي الجديدة لبطولة كأس العالم 2026. خلونا نشوف الكنزة الجديدة. هي هون حاطينها مثل بطاقة. وهي هي الكنزة الجديدة من التشيك 24، تصميم جديد يختلف عن الكنزة القديمة. وقماشتها كتير حلوة. هلا لحتى تحصلوا عليها لازم تفوتوا على التطبيق، لازم يكون عندكم حساب على التشيك 24، وتحاولوا كل يوم على الساعة 12 تكونوا بقائمة الانتظار. وقت بتكونوا بقائمة الانتظار بتقدروا تسجلوا اسمكم وتحطوا عنوانكم، وهن بيبعتوا لكم التيشيرت. أنا خلال تاني محاولة قدرت أطلب التيشيرت، ووصلتني خلال تقريبا 3 أيام. فصراحة كتير حلوة وقماشتها كتير حلوة. فإذا بتحبوا يشاركوا بالسحب، بدها شوية حظ وبدها شوية صبر، بس كل يوم على الساعة 12 في عندكم فرصة إنه تربحوا تيشيرت مجانية من التشيك 24. وطبعا كل حساب بيقدر ياخد تيشيرت واحدة، ما بتقدروا تاخدوا كذا تيشيرت، فانتبهوا لهالنقطة هاي. هلا هذا هو التصميم الجديد، بس أنا حاسس وكأنه التصميم القديم كان أحلى. ما بعرف، أعطوني رأيكم بالتعليقات أنه أحلى بالنسبة لكم الكنزة القديمة ولا الكنزة الجديدة. اكتبوا لي بالتعليقات.